السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما من مدينة سطات. شي ناس صحفيين هنا في سطات عندهم غيره، وحتى مواطنين عندهم غيره، رواد فيسبوك تيديروا بعض الصور لبعض الحيوانات اللي تيلقاوهم في تياكلوا في هادشي ديال في الازبال وتيضيعين، حيوانات بحال البغال، بحال الحمير، بحال يعني الناس تتندد بهذه المسألة ديال وجود الحمير والبغال. فواحد الفكرة طاحت عليا وبغيت نطرحها على الإخوان هنا في سطات وعلى المسؤولين وعلى الأحباب والأصحاب. علاش ما تكونش عندنا هنا في سطات حديقة حيوان، حديقة ديال الحيوان فيها السبوعة والنمورة والقرودة والفيل وداكشي ديال هذا. عندنا الحمير موجودة والبغال داكشي اللي عاديين ذبح ونعطيو، يعني السبع عندهم ما ياكلوا والضبوعه وداكشي والنموره عندهم ما ياكلوا. بالي زوينة هادي، فكرة واعرة. حتى اللي لقيتو كاع شي كرويله عطيو الكرويله وشدوا العود ولا البغل يدوز لحديقه الحيوان. وبهاد الطريقة هادي غنقضيو على هاد الحيوانات الشريده اللي عادية. زوينة واعرة القضية حديقة الحيوان، فكروا فيها الله يجازيكم بخير، وفكروا فينا حتى حنا نتمتعوا، ها وغتفكوا من هذوك الحمير والبغال.